السلام عليكم يا ناس الفيسبوك. لا حبيتوا تعرفوا شكون هو سي سعيد نضال يكلاشي فيه الفرادرو هذاك العصفور اللي سمتو 4000. لا حبيتوا تعرفوني شكون انا، دوك نعاتلكم شكون انا. ها ولا حبيتوا ما شني هذه؟ شني نعت ترى هذه؟ دوك هاتي نشوفها. ها هو ماهيش تبان اخويا. ها هو سعيد. ها نعت شوف بطاقة أولوية، بطاقة أولوية، معوق ذهنيا 100%. بحري سعيد كانوا يقولوا بحري حمد، دوك يوليو يقولوا بحري سعيد. وانت سي فرادرو راك تعاند فيا انا راني مهبول مريض، فهمت؟ تحوس تشوف عين عباسة بحد ذاتها، انا هو عين عباسة مهبول. كنت تبعني مرض تاعك ما يلقاوهش سي فرادرو، ما يلقاولوش الدواء، لا راقي لا سبيطار، لا سبيطار مهبل اللي يفهموك بلي ضربك سوناكون في دماغك، ما يفهموكش. ما تروكش ما تشوف طالب من نيجيريا، كما تشوف طالب من نيجيريا ممكن يداويك شوي، بصح كون تعاندني انا مهبول مريض على الاخر، نهبلك في راسك، فهمت؟ وانت علمنا على شهر نقول لك والله ما يلقاو لك المرض تاعك، راك تعاند في مهبول.